this great chamber, but to speak frankly and directly to the men and women who sent us here. I know that for many Americans watching right now, the state of our economy is a concern that rises above all others, and rightly so. If you haven't been personally affected by this recession, you probably know someone who has. A friend, a neighbor, a member of your family. You don't need to hear. الحنفية بدها تصليح بصرمالها، بتفرك وبتضل تنقط. بحاول اضبطها بس صراحة ما عرفتش. مش رح تعرف. انا حاولت وما عرفتش. بس في حنفيات غيرها، مش مشكلة كبيرة يعني. في غيرها صح، بس مش زيها. كل حنفية غير التانية، وانا بحب هاي الحنفية. صار كم كاسة شاي وقهوة عملت من ميتها. ونسكافيه. طب يمكن بتقدر تجيب بطارية حنفية جديدة؟ بقدر بس خلص راح افتقدها. بتعرف كيف يعني، اول اشي بالدار انعمل هي كان الحنفية، حتى بالعمال بيبنوا بالدار كانت هي اول اشي جاهز، فخلص راح افتقدها. بتعرف كيف، حتى البلاط والدهان اللي قلت لك اعملهم، حكيت لك تعملهم زي العتيق حتى ما يتغيروش علي يعني. بس يا زيدان في شغلات محتم انه تبعد عنها، او هي تبعد عنك، او تتغير عليك، او انت تتغير عليها. كيف بدي اتغير على الحنفية مثلا؟ مين قال اني كنت احكي عن الحنفية؟ بس ممكن لازم اساعدك. بالحنفية ممكن، بس حاولت اضبطها ما قدرت. كيف بدك تحل مشاكل غيرها؟ انا مش مواسيرجي، انت بتعرف هذا الحكي. بس الحشرة هاي بدها تفرض علينا نصير مواسيرجية. بس انا شايف انه نصير مواسيرجية يوم الحاجة بس. شو قصدك؟ قصدي بسيط، انه نقدر نأسس الحنفية صح، او نعرف شو بدها في المستقبل. بس يا زين الحنفية إلها سنين. بس الحنفية مش ثابتة، يعني مش تقول برواز ولا صورة معلقة ولا حدا يصيبها. كل يوم حدا بيتعامل معها، في متغيرات. طب بتقدر تتوقع هاي المتغيرات؟ نقدر نتكيف معها، هذا اشي مش عاطل زي ما هو مبين. بس الاشي اللي بدك تتكيف معه ببطل اصلي زي ما تقول. الاشي الثابت مش حي بالظبط. تخيل انت ولد صغير ما يكبرش. اسف، غير الموضوع بيكون افضل. شو في افضل بهيك وقت بهيك حالة؟ يكون عندك مونة بتكفي. انت بدك حل جديد. بس انت بتعرف انه الاخبار مش مبشرة بالخير. بس جد غريب. ايش هو؟ لما جينا هون حكينا بنلاقي السعادة اذا صبرنا وما صار لنا اشي، بس يمكن نلاقيها لانه سمعت انه رح ناخذ الجنسية. من كتر ما مات ناس الدولة صار بدها شعب. بس مش عارف، ممكن لازم يعطونا جنسية بهيك وقت. لازم، لانه صعب هيك نكمل على اسم واحد، حصة اسم واحد. انت صح هون، بس بالنسبة إلهم مش موجود. هم مش رح يعطوني. يعني انا مثلا فيش هوية، بس انت معك بيجيك حصة. يعني مثلا لو 4 5 لاجئين عايشين بشقة واحدة هون، كيف بدهم يعيشوا هيك ظرف؟ مش عارف صراحة. هي المشاكل بتزيد، خاصة السكن المستأجر. يعني لو واحد ما عندوش سكن بهيك وضع، كيف بده يلاقي محل يستأجره؟ أو حتى لو كان عنده سكن وما لحقش يرجع على السكن إلى دار إن كانت ملك أو مستأجر، يأمن الاحتياطات الصحية وين يروح؟ يعني إن ما كانش يعرف حدا قريب أو صاحب وين بده يروح؟ بس أتوقع إن العمال أو المتطوعين ببناء الحصص هم زينا. بس ليش ما حداش يتواصل معك؟ ولا فكرك ما مش قلقانين؟ ممكن بدهم ناس بخلفية غير، أو كفاءة ومهارة عالية. مش بالضرورة. واحد من أحسن اللي كانوا عندنا بالمصنع أنت كنت. مش عني بحكي بالضرورة، بعدين أنا مش من هون، دون هوية. مش هيك قصدي، يعني هاي أغلب التانيين زيك. احنا جينا عشان نظبط حياتنا، وهلقيت بدناش غير الحياة.
بس مرات بسأل حالي بترجع من محل مجيد، بس بالآخر بفكر في فرق. يعني ناس ممكن بيحاولوا يكملوا حالهم، وناس بتحاول تلاقي حالها. وناس بتصنع حالها. بس زي ما قلنا أول إنه لازم نتكيف مع المتغيرات. بس أنا لما آخد إشي أو حدا باخده زي ما هو، مش على شو بده يصير. ولما يتغير يعني ضروري يتغير. تقدر تحكي غير هيك؟ كلنا بنتغير. طب ليش نتغير على بعض مش مع بعض؟ كل واحد بيجري مسار مختلف. وهيك كيف علاقتك مع حدا معين بدها تضل منيحة؟ زيدان، تخليش تجربتك الشخصية هي المصدر الوحيد لكلامك ورأيك. بس انت عارف انه هي ما كانت تجربتي انا لحالي. تجربتها هي كمان. مش هذا قصدي، او مش هي قصدي. لما تحكي هيك بتعترف بوجوده. اعتقد واحد دمر حياتي بيستحق اني اعترف فيه. بس هو ما عمره كان موجود. بس اثره واضح. والكيان مش ضروري يكون مادي. بس انت بتحكي عن شخص او عن فكرة. فكرة لو لومتها بتلوم حالك. وليش الوم حالي؟ لانه انت صنعته. بس دون ارادتي. هيو خرب حياتي. بس اتذكر هو موجود قبل ما يصير اللي صار. يعني موجود لسبب. بس لشو؟ ليش يعني؟ حياتي كانت كاملة. متأكد؟ كل شيء كان حلو، وحتى أحلى مما كنت أتخيله أو أتمناه كمان. أنا شايف إنه وجوده قبل ما تنفس له كان معناه إنه كنت أنت حاسس إنه ناقصك إشي، هو اللي لازم يكمله. يكمله بإنه يخلي مرتي تتركني وتاخد ابني معها. مش عارف. يعني أنت بتقول إن إذا هو بده يحقق شغلات أنا بدي إياها، هو خلاني أنا ومرتي نفصل. يعني أنا كنت متخيل أو بدي إنه أنا ومرتي نفصل. ممكن كان هو موجود لسبب تاني، واللي صار مع ابنك إشي جانبي. بس عمر عيلتي ما كانت إشي جانبي. عيلتك بس مش عيلته. وهيها بطلت عيلتي، حتى ابني المصاب والمريض مش عارف اخباره، زي كأنه واحد غريب. وكل هذا بسبب شو فكرك؟ ما هو كله بسبب واحد غريب. بتمنى تصير حالته احسن. وكم واحد صار احسن من بداية الوضع هذا؟ من 2-5 سمعت انه حدا حالته تحسنت، سمعت انه في صار تقدم ملحوظ بالنسبة للحالة الصحية. انت اشتغلت بتصنيع الادوية، يعني بتعرف انه بعض الامراض بدها وقت لتلاقي لها علاج، صح ولا لا؟ هذا مش مرض حسب خبرتي، مش مرض. شو يعني؟ هجوم كيماوي؟ مين بده يهجم علي؟ بس حسب علمي انه الاعراض، طريقة انتشار الاشي، الوقت، بتحسها زي كأنه هجوم مقصود تقريبا. بس ما ظنيتش انه هجوم، وما ظنيتش كمان انه في حدا بيهاجمنا. طب التراب بتلوث ولا كيف؟ عمريش فحصت، ما عمريش قرأت او سمعت عن اشي. عندك هون اجهزة فحص؟ شي بدائي، قلت لك ما فيش أجهزة كافية ولا حديثة حتى. طب في عندنا قناع واحد يطلع يجيب تراب. واحد منيح انه اصلا التلوث مش كليا مأثر علينا، فكيف بدك تضمن انه نعمل حجر إله لو بدنا نجرب هون؟ فليش نخاطر نخليه يقرب اكتر؟ 2 شو الفائدة؟ و3 بتعرف ان الشركة قاعدتني مع اني ممكن كنت احسن واحد عندهم وشاب ومقتبل العمر، فممكن عشان سبب تقاعدي حتى لو اعطيتهم كل التفاصيل مش راح يصدقوني. الارقام ما بتكذب. وعشان الارقام ما بتكذبش، في 200,000 واحد ماتوا. وخد لك كمان رقم اذا بتحب الارقام بتصدقهم كمان، ابني الوحيد ممكن يلحقهم باقرب وقت. فالاشي مش سهل زي ما بتتوقع. مش سهل بس ممكن. بعض الشغلات اكبر منا. بس انت مش انا، انت الوحيد اللي ممكن تقدر تعملها وتخليها ممكنة. فبرأيي نطلع نجيب شوية تراب، نشوف، تحلل، تكتشف، تخترع، تلاقي حل، تصنع حل، اي اشي. بس فيش الا قناع واحد.
بس تتفائلش كتير، كل ما ارتفعت أكتر كان وقوعك أكبر وأقوى. بس مش معنى انك وقعت مرة يعني تضل تحت. بصراحة مش هاي ردة الفعل اللي كنت اتوقعها من واحد كان يشتغل على أدوية لأغلب الأمراض المعروفة. وبالآخر مش لاقي حل لمرضي. or even to each other. When there's no lending, بس هو عمره رجع. بس آثاره موجودة، والمرض ما بنشافها إلا لما آثاره كل آثاره تروح. بس ممكن هذا المرض أو الإشي اللي زي ما بتحكيه يكون طعم، بالأساس يكون مرض بس بحميك من مرض أكبر. طعم بقتل 4 مليون والحبل على الجرار. فاهم إنك مكتئب، بس مش لازم تستسلم. في ناس بدها تعيش حتى لو نص حياة. صدقني الموت أحسن من نص حياة. عمرك جربت الموت؟ بفكر فيه. أنت نفسك زيدان اللي كان يدور على علاج لزميله، ولا أنت حدا ثاني؟ أنا هو اللي زميله مات عشان صاحبه ما قدرش يلاقي علاج، عشان استراتيجية الشركة ضد هذا الأمر. حتى ما خلونيش أحاول لو مرة واحدة ألاقي حل، ألاقي له الدواء بس مرة واحدة، إله هو بس. بس أنت حاولت لو من أبسط الأماكن. بس لو أعطوني اللي بدي إياه لكان بس آخر شركة عطوك صلاحيات كتير. وأجا خرب كل إشي. أنا عندي نظرية إنه هو من أحسن الشغلات اللي صارت لك، أو بمعنى أدق اللي صارت للناس بشكل عام، بس ما كملت. إنه تفهمنيش غلط، بس أنت بتعرف، تتذكر قبل شوي لما قلت لك إنه هو موجود لسبب؟ كان المهم كان موجود لسبب، لأنه أنت حابب تنجز أشياء، بس عيلتك كانت ماخذة كل وقتك، وهو أجا لحتى يخليك تركز على الأشياء المفيدة للبشرية بشكل عام. هاي هي نظريتك. شو شايف فيها غلط؟ الغلط فيها إنه لو هلقيت خيرتني بين عيلتي وبين إنه أشفي أمراض كتير، دواء واحد، راح أختار عيلتي. وهاي مش أنانية؟ ممكن أنا مريض وعلاجي هم عيلتي، أروح أعالج التانيين وأترك حالي. بس أنت مرة قلت لي إن الدكتور لما يكون قادر يعالج ناس وما يعالجهم هون هو مذنب، لأنه أنت قلت لي إن الدكتور يعالج الناس هذا واجب مش اختيار، فممكن معكش اختيار بالأصل. يعني أنا مش مخير ببعض الأمور مسير، وراح أتعاقب عليها. هون ممكن، بالآخرة ما ظنيت. طب التاني ماله؟ راح يتعاقب. سؤالك غريب. أعتقد إنك تتفهم وجهة نظري. عارف، بس برضه هو اللي هو من اختراعات عقلك. يعني أنا مؤمن بوجهة نظري، بس برضه هو يمكن عنده وجهة نظر اللي هي بالأصل بتكون وجهة نظري أنا. هيك شايف أنا. بس ليش مثلا ما استشارني؟ أو بمعنى تاني حسب كلامك ليش أنا استشرت نفسي؟ يمكن ما كنت متأكد إنك رح تتحمل قرارك. خوت لي مخي. بدي أعمل كاسة قهوة بركبها وبرجع. سمعت قلت بدك تركب قهوة وترجع، قلقت عليك ما رجعتش. ليش تقلق؟ ولا إشي. شكله ما فيش قهوة كتير. المرة الجاية عندما أحكي لهم يجيبوا حصة لازم أحكي لهم يجيبوا قهوة زيادة شوي. منيح. بس أنت ما بتشربش قهوة، عمري ما شفتك تشرب قهوة. أنت بتشرب عني، ومنيح إنك مخطط للمستقبل. بتسمي إنه نحكي لهم يجيبوا كيلو زيادة قهوة من حصتنا لحصة زلمة واحد تخطيط؟
بس زي ما قلت لك شوف التراب افحصه. الموضوع معقد أكتر بكتير من هيك. بس في ناس حياتهم تعدل عليك. والناس اللي أنا حياتي بتعتمد عليهم وينهم؟ هاي أنا. ما بنكرش إنه يعني لولا وجودك عندي يوم انتشار الإشي بحسش بالوحدة، بس أنت فاهم قصدي. فاهم. تعرف شو أكتر إشي مزعجني بالموضوع وبحكي معك مش عارف يعني، بس شو هو؟ زمان كنت أشرب القهوة حلوة، ممكن بعد سنتين 3 صرت أشربها وسط، وهلقيت أشربها سادة. ممكن لو قلت لفنجان صغير أشربه حلو ما أقدرش أكمله. احكي اللي مزعجك، إنسان من القهوة. ما هو أنا متخيل حالي كاسة القهوة هاي، بس نقول إني بسكر، ضروري أضل بسكر عشان اللي بيشربني اللي بيحب القهوة حلوة يلاقيني ذكي. طب ما هو برضه ممكن بعد فترة يصير يشرب القهوة سادة أو يحبها وسط، فأنا راح أبطل ذكي بالنسبة إله. يعني لازم أضل على ما أنا عليه عشان هو يشوف إن أنا مناسب إله، ولا لازم أتغير معه؟ الناس بتغير رأيها والناس بتتغير، إشي معروف، بس عمرها القهوة ما صارت شاي. بس بحالتي صارت. هاي كاسة الشاي راحت، اعتبرها انكبت. وانكبت وهي سخنة وحرقت اللي بشربها كمان. صوت الحنفية مزعج. تخيل لو غيرتها إنه راح يجي يوم أكون غاسل إيدي آخر مرة منها، أو عامل كاسة شاي أو قهوة آخر مرة منها. طب على الأقل بدها تصليح، لأنه هيك مشاكلنا نقطة نقطة قبل ما تكتشف إنها صارت فيضان. حنفية بغرفة فيش حدا بدخلها. بالضبط، فيش حدا بدخل. بس على قولتك أنا دخلت هاي الغرفة والفيضان أجا بخلقتي أنا. بس فكرك إنه لا انساك. بدكش تفحص التراب. زين، صدقني مش هيك شغل. صح أنا شوفير وعملت حوادث كتير، بس ممكن إلي رأي بشغلات تاني. رأيي مش صحيح؟ طب جرب. ما أنا قلت لك لو جربت فيش حدا راح يصدق واحد مجنون. بس أنت مش مجنون. هيك الناس بتشوف اللي معه انفصام شخصية. حتى مرات شافته هيك. بدكش تنسى. بدكش انت تنسى التراب والزفت والابصر شو؟ لا. شو بدك تعمل باقي حياتك؟ تتذكر؟ اي حياة. مرتي تركتني عشان تحكي لك اني مريض. ما انت كنت تضرب ابنك، قصدي هو اللي انت بتحكي لي انه هو من نتاج عقلي. فكرك انا بدي اعمل هيك بابني اللي بعرفش شيء عن حالته، بعرفش الا لما يتصلوا علي بيحكوا لي ابنك وضعه صعب، برين على المستشفى بيسالوك عن صلتك بالولد تحكي لهم ابوه، بيستغربوا كيف تعرفش عنه ابسط الامور، شو بياكل، وقت شو بينام، شو بيلعب. حتى مره كنت قاعد على النت كان جنبي شاف الطابع عجبته، فحكى لي قال بابا بدي هاي الطابة، طلب لي اياها عن النت. طبعا البريد النت دنيا بتصير ضدك، الكون بتفق ضدك، مؤامرة بتصير عليك، والوعود اللي انتوا عدتم اياها بتبطل عارف شو صار فيها، زي كأنك عايش بضباب، كل الكون بصير حواليك ضباب. حتى الناس اللي وعدتهم بتبطل عارف شو صلتك بالضبط إلهم، حقيقة انه ابنك او لا بتبطل متأكد منها، تصير تلعب في مخك. شو؟ ما هو كان موجود قبل ما نفصل، ممكن هو الأب، صح ولا لا؟ مش هي نظريتك؟ لا مش هاي نظريتي. بعدين لو بده هو ينام مع أو يعمل إيش هداك ما بخليك تبعد عن مرتك، لأنه إذا أنت بعدت هو بيبعد. تخافش، أنت أبوه. لليوم قبل ما يموت. كلنا بنموت. مش بهاي الطريقة. متخيل ما كونش قادر أدفن ابني. أصلا سنة الحياة إنه الابن يدفن أبوه. كنا من التراب وإلى راجعين، وهلقيت فحص لي شوية تراب، هوا، أي إشي بعرفش. أنت العالم. لو عرفت 1000 مرة قلت لك مش راح يصدقوا. تقدرش تعمل هون؟ تصنع علاج؟ أي إشي؟ حسب شو المسبب للحالات.
لو قدرت ونزلت على الشارع وضليت بصحتك بدون قناع، بضل إنه ما في مجال للشك إنه الحل موجود، إنه العلاج موجود. بس لو أنا مش عارف طب معقول شو. إنه السبب معروف وبدهمش حدا يعمل علاج، أو العلاج موجود بس بدهمش حدا ياخده؟ ليش يعملوا هيك؟ بيكون أحسن سلاح. بس احنا مش بحرب مع اي حدا. بس الدول اللي بتكسب احترامها ونفوذها بشو عندها أسلحة ومصاري. وكانوا يجربوا علينا. مستحيل. بس إنه بالصدفة انتشر الوباء واكتشفوا إنه بنفع سلاح. نظريا وعمليا كلامك فيه منه، لأن أي واحد تقريبا بيقدر يصنع دواء، ممكن يقدر يصنع سلاح إذا ما كانش فيه متابعة والقصص هاي. بس ما إذا ما حداش كان عارف إنه هذا هو أصلا سلاح، ما مش راح يطلع على الدولة اللي ممتلكة هذا الإشي على إنها صاحبة قوة كبيرة يعني. تفهمنيش غلط، بس أنت بتقدر تصنع أسلحة صح؟ ليش أصنع سلاح؟ لا بس يعني مجرد سؤال. حاسس سؤالك ماكر. بس عادي، وزارة الدفاع بتزورنا كتير ومرات بطل تقارير وأمور غريبة شوي. غريبة؟ زي ما بينفعش أحكي لك، ممنوع. بس أنت عقدك انتهى معهم يعني. مش مع أولاد اتفقنا احنا، وأعتقد معروف شو بدهم واسمها وزارة الدفاع. بس لما أقالوك قاعدوني. قعدوك عشان حالتك، بس هم ما كانوا يعرفوا إنه المعلومات عندك، ولساته العلم موجود وممكن يكون أخطر بحالتك. بس يعني انت بتتوقع انه في حدا في اي قرن مش مراقب؟ بعدين هم قاعدوني براتب ممتاز وصلاحيات منيحة، وانا معهم من هاي الناحية، لان انا كمان بدي مصلحة بلدي. حتى مرات بالشغل كنت اراقب الداخل والطالع شخصيا، واتأكد ان الشوفير والامن اللي معاه على اعلى كفاءة وانهم شاطرين كتير. حتى مرات كنت اضطر انا انقل شغلات لحالي بسيارتي الخاصة كمان. بس حتى لو شاطرين بيعملوا حوادث. اكيد الحوادث بتصير. معي مثلا، خاصة انه عندكم شوفيرية كتير، وكنت استغرب انه شركة بهاي السمعة ومراقبة من الحكومة ما بتعمل تحقيقات كاملة مع الشوفيرية اللي بيشتغلوا عندها. كيف يعني؟ انه مثلا انا اشتغلت فترة. ممكن اذا كنت مراقب عادي، هو زي ما قلت لك يعني هي اجراءات احتياطية مش اكتر. بس على الاقل سياراتهم حلوة، ومش كل شركة بتعطيك سيارة BMW تشتغل. سيارتي المفضلة، وهي اكتر سيارة حبيتها من اللي سوقتهم طول حياتي. قديش لك ما سوقتها؟ زمان، من يوم ما انضربت. وانا كمان ضربتها، بس الحق على الشوفير التاني، بس الضربة ما كانت قوية علي كتير. انا دخت قبل ما يصير الحادث، بتوقع الحق علي. بس يلا بدك تسوقها، قوم شوف الترام. صير لصالحنا. عاد غريبة، انت جاي على البلد هون وانا مرات بيجي على بالي اسافر. ما هو انا مستغرب، كنت افكر اللي بقلبوا بالذرة وهدول يعني اللي بقلبوا الشغلة هاي بفكرهم بيشوفوا العالم كبير. هو مرات بتحس ضيق. منيح ما كنت ببلدي. مش مشتاق لها. بكرهها. كنت افكر وانا فيها انه لما اسافر انه راح اشتاق لها. وهلقيت مش هاممتك؟ قبل لو مش هاممتني كان ما بحس نوع من الكراهية تجاهها، بس هي بتهمني زي ما العدو بهم عدوه. لهالدرجة؟ حتى اللهجة اللي بحكي فيها حاولت اغيرها لأبطل احكي زيهم. وشو سبب كرهك؟ قصة طويلة. معنا وقت. ما هو بعترف لك اني بكرهها، بس لو تعرف انه سبب كره إلها يمكن تقول عنه تافه. هيك اصلا انا مستغرب انه انت بتكره بلد كامل عشان ممكن شغلة سببها يعني بالكتير افراد. حتى لو حكومتك ظلمتك بتكره الحكومة مش الوطن. شو الوطن؟ ناسك، ارضك.
ولو فيش لك ناس؟ والأرض. ما حسيتش إني مخلوق من ترابها؟ وهيك بلدك مذنبة. لا، انساك يا زيدان، قصة ملهاش لازمة هيك وقت. ممكن إلها. هي شغلة وعدت وفشلنا. فشلنا بالجامع. مش بس أنا اللي بكره البلد. وشو خطتكم كانت؟ تشردوه؟ ما هي أنا هون كانت خطتنا أكبر. انقلاب. إحنا عمال، لشو الانقلاب بفيدنا؟ انت وجماعتك ممكن ما تستفيدوش بشكل مباشر، بس لو مثلا عملتوا ثورة ممكن شعبكم يستفيد. بعدين انت ما قلتيش منين جاي، يعني حاولت اعرف صراحة من لهجتك، بس صراحة فكرتك من هون. مش مهم من وين. بس لو قلت لي قصتك راح اعرف. السبب اللي بيخليني مش حابب أحكي لك إياها مش إنه مش حابب تعرف اسم مكان، حبر على خارطة، خطين طول خطين عرض، بس هو إنه بتخليني أحفر ذكريات حابب أخليها مدفونة. بس بالاخر راح تظهر. لما تنكبت لفترة طويلة بدي إياها تنفجر للاتجاه الصحيح. يعني حتى بعد جايتك على البلد هون ما نسيتش؟ ما نسينا، زي ما قلت لك مش أنا الوحيد اللي بيكره البلد. طب بتكره يعني ناس ولا حكومة ولا عادات ولا شو بالضبط؟ ولو كل هاي الأمور اتغيرت بتضل تكرهها؟ يتغير كل الناس أو آرائهم والنشيد والعلم، وقتها ممكن كل هذا مش بإيدي. ما بدكش تحكي لي؟ القصة بسيطة. اشي بسيط بيعمل كل هذا فيك؟ أوف. أنا انولدت بعرفش أهلي، كبرت بدار أيتام، وسمعت كلام ما بينقال عن أبي اللي بعرفوش، عن أمي اللي عمري ما شفتها، وطبعا أقل كلام رح ينحكى عني إنه أنا أصلا ابن حرام، وطبعا كل إشي ده ينسد بوجهي. لا بعرف أتزوج، وطبعا إذا بدي ألاقي شغل بتروح الروح، فقرفت. لا بتعرف تختصر قصص، وأنا كمان ما عرفتش أبي، وأكثر إشي خايف منه وبكره يصير إنه أكون لابني زي ما أبي كان إلي. شكله مش راح يصير، بس مش لنفس الأسباب، لأن زي ما قلت لك ابني وضعه صعب. بس أبي إنه مش إنه مات وأنا صغير، لا، بس إنه هو ما كانش موجود بس. مش قلت لك إنه عالم بيستحق نكرهه؟ بس أنت بتشجعني ألاقي علاج؟ مش للكل، إلا للي بيستحق الحياة. تصدق عدت فترة كنا بدنا نهاجم البلد، بس أنت لاجئ هون وبتحكي لي هذا الكلام، يعني مش خطر عليك تعترف لي بهيك إشي؟ لا لأنهم بيقدروش يمسكوني. واثق؟ طب شو بدك تهجم عليهم؟ بحجار؟ مسخر. بس إحنا التانيين إلنا طرقنا للهجوم. طب شو كانت خطتكم أول؟ نهاجمهم بأسلحة طبعا. معكم مصاري تشتروها؟ نسرقها. بدك تسرق مصاري عشان تشتري أسلحة ولا بدك تسرق الأسلحة نفسها؟ أي صاحب شغل هون لو شغل واحد زينا ملوش هوية رح يتضرر كتير. مثلا لو انسرق منه إشي وراح يخبر عنا ما راح يستفيد، وأنا قلت لك رح يتضرر لأنه تشغيلنا إحنا هون ملناش هوية إشي مكروه. بس بعض شركات، وفي شركات كبيرة هون بشغلتنا، بتفكر إنه همنا الأول والأخير إنه هو المصاري. وأنت كم شغلة اشتغلت هون؟ عدة شغلات، بس مش أي شغل هون. هو إنه الشغل هون لازم يكون مدروس، حتى لو كان هدفنا نهجة أو إنه ممكن أنا اللي بكون بشتغل صح،
بس لازم يكون في معاونين. للسرقة. صحيح. بس يعني حسب ما بتحكي لازم إلكوا أعمال ظاهرة إشي مبين، وأنا ما عمريش سمعت أو شفت إنكوا عملتوا إشي. عاد كان عندنا مستودع كامل كله أسلحة. كان فعل ماضي. ناقص لأنه بنعرف شو صار فيه. طب بتعرف إني اشتغلت بتصنيع الدواء، ومرات وزارة الدفاع كانت تجي عنا. لا، أو عندنا بدنا ناخد إشي منكم، مش راح يكون هدفنا إنه نأذيكم. بس أنت بتحكي أسلحة غير مرخصة، يعني لو مثلا الحكومة حاولت تاخدها منكوا راح تهاجموها. بنحاول نجيب أسلحة صعب تلاقيها. زي قلت لي وين اشتغلت؟ تقلقش، ما عمريش عملت إشي بشركتك. كنا ناويين وكنا حابين نجهز إشي، بس لما الوباء انتشر بطل في خطة، وصعب التواصل بهذا الموضوع وخصوصا بهذا الوضع، والمستودع بالضواحي وبآخر الدنيا. بس على الأقل مفتاح المستودع حلو، الميدالية يعني. كنت حابب يكون المفتاح مفتاح خير إلنا، بس جد حبيت الميدالية وجبت ميدالية زي اللي ببالي، مع إنه صعب تلاقي هون ميدالية على شكل باتمان، بس لقيت. باتمان؟ يعني عشان امه وابوه. بس بعيد كان المكان، عن جد الضواحي مكانها بعيد. فعلا بعيدة. عندنا الشركة كانت تعطي مع العقود الممتازة شقق الضواحي. صح هي بعيدة، بس كانت وسيعة كتير. صحك وحدين. بهنا مرتين رحت، حتى مفتاحها ناسي شكله. شوف الفرق مثلا بين دولة بتحترم موظفيها ودولة بتعترفش بشعبها أصلا. طب تفهمنيش غلط، بس عمرك عرفت شو صار بأهلك؟ إنهم ماتوا أو تركوك أو؟ يا ريت يكونوا ماتوا، بس ما ظنيت. لا عمامي ولا اخوالي ولا حتى حدا من قرايبي اجاني. بس صراحة ممكن بالاخر اطلع زي ما حكوا عني. طب وشو ذنبك؟ اشي ماليش فيه. صراحة في قصتك هاي مش عارف شو احكي لك. بدهاش اشي ينقال، اشي واقع عايشينه، وممكن هلقيت وجهة نظرك تغيرها عني. لا يعني انا جبتك تشتغل بباري، حتى لو انه انت بتحكي انك بالدهان والبلاط مش منيح كتير. انا صراحة حسب ما انا شايف شغلك محترم، بس بشكله بالسواقة خليني بعيد عنك. المهم جبتك دون ما اسأل عنك، لانه بعدت اني بثق بالناس، ممكن مرات بزيادة، بس هي الطبع فيه. مع انه صراحة زي ما انت حكيت لي انتوا بتحاولوا تستغلوا او تسرقوا وتهجموا على ناس، ممكن كنت هدف إلك، خاصة انه هي انت إلك عند شهور، بس ما عمري شفت منك شيء عاطل. بعد ما قلت لك غيرت رأيك؟ على فرض انه صح، انا ما ظنيتش. ما فيش اشي نسرق، وقتنا مسروق، وما ظنيتش في اشي اغلى من الوقت. طب الوقت من دون اللي بتحبهم إله قيمة؟ بس انت وجماعتك بتسرقوا ارواح الناس. لا، الأسلحة بتسرق أرواحهم. الاسلحة بتطخش لحالها. في لوازم الأفعال مش حابين نعملها، بس بالاخر عواقب الافعال موجودة بغض النظر عن النوايا. يعني برأيك حتى لو اختلفت النوايا الحساب لازم يضل زي ما هو؟ في فرق بين فعل انت عارف انه راح يأذي ناس، وبين فعل ممكن يأذي ناس بس بالغلط بدون قصد. حتى الحالة الثانية لها اكتر من اعتبار. مثلا نقول انت جبت سلاح مسروق عشان تطخ الكلاب الضالة، بس بالغلط طخيت زلمة وقتلته. ممكن برضه تجيب سيارة قانونية ومرخصة وكل امورها تمام ودعست واحد وقتلته، هون وصلت انت لنفس النتيجة، بس حساب الجاني ابدا مش راح يكون نفس الاشي. بس عندك هون انت وجماعتك القصة بيختلف شوي، لان الضحية مش بس شخص واحد. فممكن بقصتكو قبل ما نسأل شو نحاسب الجاني لازم نسأل شو رأي المجني عليه برأيي. حتى لو احنا بالأصل بنشتغل لصالح هاي الناس اللي ممكن بعضهم يتعرض لمآسي، ممكن هون بيرجع رأيهم هم انه انتوا تشتغلوا لصالحهم او لا.
يعني لازم يوكلونا حتى نقدر نفاجئ عدونا؟ عارف إنه مستحيل. ممكن هيك لازم نرجع للماضي، نشوف ناس تعرضوا لمآسي خلال العملية، مش عارف شو أحكي لها، يعني انقلاب، تحرر، ممكن انتقام. انتقام جماعي واضح. وهذا أحسن جزء. بس كل اللي انت بتحكي لي عنه على فرض صح، شوية هواء ملوث عمل أكتر منه بكتير. ممكن. مش مقنع تروح تعمل فحص؟ ما أنا قلت لك الأدوات اللازمة مش موجودة عندي، وحتى لو موجود ما بقدرش أحتوي الهوا هون. يعني صح إحنا عارفين إنه كثافة الإشي شوي عالية، فتقريبا الأماكن العالية مش كتير تتأثر. ممكن أنت لو ساكن بعمارة عالية ممكن ما بتتأثرش كتير، بس هيك معناه إنه هو قريب للأرض فبيكون قريب للتربة. صح النبات عايش، بس برضه أنت ما عندكش دليل إن التربة مش متسممة، أو على الأقل إنه ملهاش أثر على الإنسان. غير هيك إنه لو جبنا تراب جوا الدار ما بتقدرش تحتوي الهواء هون جوا الدار، فأنت هيك قربت المادة الخطيرة إلك. فبرأيي إنه نكون مبسوطين بس إنه المادة كثافتها عالية ومش كتير مأثرة علينا. طب كيف ممكن تلاقي الحل؟ بنستنى. طب لو طلبت من الحكومة تروح على مختبر آمن وتشتغل على العلاج بيزبط؟ لو بدهم إياني بنادوني. بس هم محتاجينك. لو ما بدهم إياك كان ما ضلت الحالة لهاي الفترة. وأصلا صعب تطلع وفيها خطورة كبيرة وممكن تكلفتها غالية، خاصة إنهم عارفين شو مطلبي راح يكون. المقابل قصدك؟ بيعرفوا إنه أنا بهتمش بالمصاري كتير. شو مطلبك رح يكون؟ المطلب هم إشي بيقدروا يلبوه، بس أنا ما عنديش مطلب. ممكن عندي أمنية. ترجع لعائلتك؟ بس ابنك بتمنى له يشفى، بس مستغرب انه مش عامل كل ما عندك لتلاقي له علاج. لأنه ما مش بإيدي، وأنا بحكيش عن الإمكانيات الشكلية زي مختبر وهالقصص هدول، لا، بس بحكي عن خبرة. إنه المدة اللي كنا ناخدها قبل ما نلاقي دواء لعلاج معين، علاج أبسط بكتير لدواء أسهل بكتير من الموجود حاليا، المدة ما كانتش، يعني ما بتخلينيش أتفائل إنه المدة اللي بدنا إياها لنلاقي علاج لهذا الإشي إنه مدة قصيرة تكون. فهذا إشي مش مبشر صراحة. يعني من ناحية علمية بتحكي لي؟ يا ريت كان في طريقة تانية. والدول الأجنبية؟ ما احنا بنسمع الأخبار بيجيبوا أكل ومؤونة وأدوية، هي بتصبر الناس بس هي أبدا مش حل نهائي للمشكلة. يعني الحل استنى؟ في ناس بيشتغلوا. بس ما طلعوا بالأخبار شو هو بالضبط؟ بتفكر باللي بفكر فيه؟ ما ظنيتش. أنا بحاول أفكر كعالم. عالم مش قابل يحاول يلاقي علاج. عالم بيعرف إنه محاولة فاشلة لإيجاد علاج ممكن تكون أخطر من المحافظة على الوضع على ما هو عليه. بس الناس عمالها بتزهق. طب شو كانت فكرتك؟ إنه الحكومة بدهاش تحكي بالضبط شو اللي صار، يعني إنه بدهاش تعمل بلبلة بين الناس. أصلا هيك في بلبلة. كتير من المسافرين هون لما طالبوا يرجع بلدهم انرفض، عملوا مظاهرات وعملوا بلبلة، ومظاهرات الأقنعة أكبر مثال. هدول جايين قانوني مش زي حالتي. طب أنت حابب تتظاهر؟ أنا بدي أكتر من مظاهرة، بس مش لأرجع لبلدي. لو رجعت مش لأسباب مشابهة للأسباب اللي تدفع التانيين يتظاهر. بس في لكل واحد دافع يتظاهر. في لكل شي دافع. عشان هيك أنا مطمن نوعا ما. بموضوع إنما إحنا مش تحت هجوم، ما فيش حدا عنده دافع يضربنا. فكرك بدون نووي؟ مش ممكن تنحسب حرب بين دولتين مثلا؟ كل دولة إلها سياسة، ومن سياسات تتحول دول العالم لفئران تجارب. غريب إني بسمع هذا منك، وأنت قبل شوي قلت لي إنه ممكن في ناس بريئين يموتوا إذا أنتوا عملتوا عملية تحرر أو انقلاب أو انتقام. قصدي إنه ممكن حدا حب يجرب وحب يجرب فينا. هيك رأي أو مش رأي، ممكن احتمال، يمكن صح وعلى الأغلب خطأ. بس هيك إحنا بنرجع لسؤال تاني، ليش إحنا؟
مش عارف. توقعت إذا حدا بده يجرب إشي هيك يروح على دول معدن. تعرف إنه في ناس جد بيفكروا بهذا الإشي. يقتل ناس كل يوم، الناس بتنقتل. أنا مش قصدي إنه قتل، بقصد إبادة يخفف عدد سكان العالم، بس طبعا بيعملوها بشكل مش مباشر. لو عملوها بشكل مباشر يعملوا إبادة عسكرية مثلا، حدا بحكي لهم لا؟ إذا ما عندهمش قوة مش عارف. وعشان هيك لو صارت هاي القصة بصير تاني أضعف شعب بده يصير أقوى، لأنه بده يبعد عن منطقة الخطر. المنطقة اللي بدهم يتصفوا يعني. بيعتبرهم ما لهمش فايدة وبيعملوا عملية تصفية لهم. بس دولتنا قوية اقتصاديا، علميا قوية كمان، عسكريا مش بطالة. فلو في دولة حاولت تهجم علينا ممكن الدولة المعتادية بتعرض حالها لخطر. إلا إذا المعتدى ما كانش دولة، ما كانش كيان معترف فيه دوليا، زي حالتك انت وجماعتك. وهيك بيعملوا بلبلة بين الدول وحتى بين السكان في الدولة نفسها. بس شو مكسبهم؟ حسب الجماعة. في ناس مصالحهم بعد البلبلة اللي ممكن تصير، وفي ناس مصلحتهم البلبلة نفسها. تخيل واحد يطلع بحل هي المشكلة، بصير نجم الجماهير. القصة يعني لو احنا جمهورية ممكن احكي لك في مرشح خطط يعمل هاي الهجمة، وبعدين كان عنده العلاج ومرة واحدة طلع العلاج، فهيك بيقدر يكسب أصوات. بس لا انساك. ممكن بتفاصيلها مش منطقية، بس بالآخر هي بتأيد إنه الفاعل إذا كانت عن قصد إله مصالح شخصية، مصالح ممكن ما تتعدى إنه يزيد من قيمة نفسه واسمه. بينه وبين مين؟ عقلها بينه وبين نفسه، نوع من الغرور وإشباع الذات. طب ولو الناس عرفت مين الفاعل بصير الأمر شخصي؟ كيف المسؤول بده يفلت من كل أصابع الاتهام؟ الأصابع ما بتأذي. بس برأيي هذا الاشي أكبر بكتير من اللي دولتك عملت لك إياه. هي إن بدك تنتقم شر انتقام واضح. فسؤالي إنه شو ممكن يعملوا المتضررين من هاي الحالة لو عرفوا عن جد المسؤول؟ يعني أكيد إنه لكل فعل في ردة فعل. أنت اعتبر هاي الحالة هي ردة الفعل لفعل سابق. بس هو فعل بحد ذاته برضه. صحيح. وهذا بولد حركة غير متناهية من الأعمال اللي ممكن نحكي عنها إنها عنيفة. إلا إذا كانت هاي الأعمال قوية كفاية تنهي كل هاي الدائرة. كسر السلسلة يعني. بس فرضا لو نجحت هاي، تعرفش ممكن رأس الثورة واللي معاه ما يتفقوا، بصير صراع السلطة. مجرد فرضية. بس لو صار هيك اشي ممكن القاد هاي العملية أو واحد من المجموعة ممكن يفضل يكسب حب الناس حتى لو كان مضحوك عليهم، على إنه يكسب منصب كبير. بس في ناس بتفضل إنهم يكونوا بؤرة الحدث. بس فعليا انت ممكن تاخد كل الصلاحيات اللي بتأمن لك حياة حلوة دون ما تكون رئيس او حاكم. في ناس حياتهم بتحلى لما نشوف حياة التانيين بتخرب. حتى لو كانت حياته حلوة. فيش حياة كاملة، ولو واحد واصل هيك بصير يهتم بالنواقص اللي عنده، ويصير يحاول يزيد هاي النواقص عند التانيين، حتى بالمقارنة معهم بصير هو الأحسن أو يواسي نفسه شوي. بس هيك هو بقارن حاله مع حدا خلينا نقول أقل من مستواه، على الأقل سياسيا واجتماعيا. تعرفش عقلية الناس حتى لو دخلت جوا راسه. فعلا. بس شو؟ كيف راح تصير الحياة بعد هاي الحالة؟ هي بتمر يعني ممكن تاخد شهور، ممكن تاخد سنين، بس بعد ما تمر على خير، إذا مرت على خير، كيف الحياة راح تكون؟ خاصة للناس اللي مروا بهاي الحالة. هاي
بحسها فترة نوم. بشوفوا فيها كابوس. كابوس، يعني مفيش اشي مرعب اكتر منه. صح، بس حتى لو كان جد الإشي كابوس، لو كل هذا مش حقيقي، شو الأثر اللي ممكن يتركه علينا؟ لو الكابوس مش حقيقي اثره اكيد حقيقي. زي ما مش ضروري توقف كلامك، فاهم قصدك. هذا قصدي، نفسية الناس بتتغير. من بداية هاي الحالة رن علي دكاترة نسائية وتوليد، وحكولي إنه ولا واحدة من النسوان اللي أجوهم كانت حامل. ممكن الحامل تفضل تروح على المستشفى. لا لا لا، بالعكس. بس الغريب إنه فعليا لو هاي المواد جد بتسبب العقم، أغلب المتجوزين ما تعرضوش لهاي المواد، دليل إنهم ما تعرضوش لأي حالة من الحالات، أو خلينا نحكي الأعراض اللي بتصيب الناس الجد تعرضوا لهاي المادة. خلينا نقول ممكن ما إلهم نفس. ما هو الدكاترة برضه كانت عندهم نفس هاي الفكرة، وهم نفسهم حاولوا بس على الفاضي. يعني بتقدر هاي المادة تتجاوز كل الاحتياطات اللي أخذناها عشان تحمينا؟ هي صح بتصلنا بدرجة خفيفة، بس مش عارف إشي إله هيك خصائص أو إشي عن جد قيد الاستخدام. إنه صح كنا نجرب نعمل شغلات هيك بالمختبر، بس حتى لو حدا قدر يعمل شغلة إلها هيك خصائص، مش قادر أتخيل إنه في حدا عنده كمية العلم مع الحقد يقدر يستخدم إشي إله هيك خصائص، خاصة اللي بيتعلق بموضوع العقم يعني. بس المشكلة إحنا هون لحالنا منقدرش نعرف هاي الشغلة. بس بتخيل الأثر هذا يكون على النسوان دائم، بيوقف الازدياد السكاني. فيش سكان لنا الموجودين وراح يكبروا، حتى الأطفال راح يكبروا. بس مش ابني. تقدر تروح على المستشفى تشوفه. في أمر قضاء بيمنعني. فكرت رح تفكرها فكرة منيح. حتى لو كان ممكن بالمستقبل، ممكن ما مش راح أروح، لأنه خايف إنه يبطل في حاجة أصلا. هي صراحة مش عارف. بعرفش، بس بحس عندما أشوف واحد مع ابنه بحس إني مظلوم. الحياة مش عادلة. طب الظالم شو عقابه؟ شو جزاؤه؟ مش حلو. لو انت مسكت اللي ظلمك بشغلة معينة، شو بتعمل فيه؟ طبعا ما بكتفيش انه اخذ اللي اخذه مني، او انه اذا عمل لي شغلة مش منيحة اعمل له نفس الشغلة. بكون لازم ازيد، ولما ازيد بتأكد انه اللي بدي اخذه منه تكون شغلة او حدا محبب له وبيستحق اللي بصير فيه. وانت ليش بدك تاخذ حقك؟ مش لانك شايف انهم بيستحقوا، بالرغم انه حتى انت حكيت انه في منهم ناس بريئين. صحيح. صحيح انه انت هيك شايف، ولا صحيح الفعل بحد ذاته؟ اذا الفعل مش صحيح ليش اعمله؟ في ناس كتير بيعملوا شغلات غلط وهم عارفين انها غلط بشكل متعمد. بالاخر مهما كانت النية او الغاية من عمل اي شيء، العواقب المباشرة بتكون هي اثار الفعل نفسه. النية بس للتبرير، للمحاسبة، للمحاكمة. ولا فكرك لما تكون النية منيحة، او على الاقل مش نية لايذاء شخص تاني، الضحية بخف ألمها؟ ممكن لأنه الشغلة نفسها بتسبب ألم، والظلم لحاله ألم تاني. هيك رأيي بتوقع. بس المشكلة أوقات بتكون بدك تحدد الظالم، بتقدرش. طب ضروري يكون في ظالم مباشر، ولا بس ممكن الظروف هيئت إنه الظلم يصير؟ العوامل اللي بتهيئ لحدوث الظلم هي الظالم. بس هيك لتخفيف آثار الظلم لازم نقدر نحدد العوامل اللي أصلا بتهيئ للظلم إنه يحصل. إذا المظلوم معنى إنه يحرر نفسه، أو على الأقل يرد الاعتبار،
ممكن. بس مش عارف، حاسس الحصة الشهرية تأخرت. يعني ممكن زي هيك بالعادة بيكونوا لهم يومين ثلاثة رنين علي يشوفوا شو بدي. صار شكله في اشي. بس برضه بياخدوا وقت لتجميع الحصص، أو يمكن المرة عدد المتطوعين أقل، أو يمكن بلشوا من شارع جديد. او انه في اشي جاييني. شو يعني؟ كنت طالب كتب على الانترنت، وهو لازم زمان وصلوا ممكن من الشهور، بس ما بتعرف شو الاجراء بهيك وقت. ممكن ياخدوا وقت اجراءات امور، بتعرفش. طب لازم يرن عليك إنه وصل، بدهاش وقت يعني. بس يلا اهم اشي يكون في قهوة ونسكافيه. أنت النسكافيه سادة بتشرب؟ بفضلها سادة بدون سكر. هي او اي مشروب سخن ممكن. زمان كنت اشربهم حلو، بس لقيت بفضل الاشي سادة. انت بدك اشي؟ بدي أنت تصحصح. ده شو اصح؟ في اشي مستاهل. في ناس مستاهلين. مستاهلين انه انا اصحصح عشان اضل معهم، ولا مستاهلين اني اصحصح بس عشان يستفيدوا من وجودي؟ الجهتين مع بعض، علاقة تبادلية، زي القهوة والنسكافيه. إذا فيش شارب فيش مشروب. بس واحد فاعل وواحد مفعول. تقلبهاش درس نحو، أنت فاهمني. Science allows us to communicate across the seas and fly in الو. clouds صحيح. صحيح زيدين. and understand نفس دائما تقريبا. لا سكر لا، كيلو بكفي. قهوة ونسكافيه باقي الحصة، سادة 2 بواحد. أيوة صحيح. صراحة بستنى. وصل اشي يعني؟ طب ممتاز. باي. this truth. الحصة الشهرية وواصل بريد كمان. منيح. بس انه بلشوا يوزعوا لشهر جديد، ممكن هذا مؤشر انه هم مش قريبين لحل نهائي. Scientific revolution بس أهم شي نضل متأمنين. as a fundamental part of our interconnected world. As part تعرف on behalf of the future we want إنه قبل فترة حضرت إنهم بدهم يعملوا فيلم عنا. وشو قصة الفيلم؟ بتعرفها؟ مش عارف، مش مبلشين تصوير. ما هو لو عن الحالة او المرض بشكل عام ما ظنيتش راح يعجبني. بتمنى يكون في قصة. بتعرف كيف؟ قصة حلوة جد، مش انه بس بدهم يعملوا فيلم ويكسبوا مصاري، بس مجرد قحام أزمة إنسانية بالنص، إذا فاهم قصدي. مصائب قوم عند قوم فوائد. ممكن، بس برضه ممكن المخرج أو الكاتب أصلا ممكن ما بيعرفوش إشي عن الوضع هون، كيف الناس بالكاد متحملين، في إشي على وشك الانهيار، ممكن ينهاروا كمان. بس ما بتعرفش يعني، بتوقع أنا إنهم بيعملوه عن الناس كيف صامدين وصابرين، مع إنه بعد 180 درجة عن الوضع، كيف فعليا إحنا ممكن بعد شعرة أو حتى أقل عن الانهيار. حتى لو هيك، فيلم زي هذا أو زي ما أنت بتحكي ممكن يكون لتغلط عزيمة الناس ومنهم أنت. فيلم أقوى من موت حدا بتحبه. something experienced personally, day after day, year after year. تعرف عندما يحكوا عن واحد الأهل ماتوا، أو عمره ما يعرفهم أصلا. تعرف بيحكوا إنه مقطوع من شجرة. صحيح؟ بس أنا ضد هاي المقولة. يعني عادي تعيش لحالك؟ لا بالعكس، أصلا أنت عارف إنه أغلى ما عندي أو كان عندي هو عيلتي، بس بقصد إنه مثلا لو قلنا واحد بيرجع لشجرة، الشجرة بتطلع من التربة إلها نوع معين، نوع واحد، فهيك كل فروع هاي الشجرة بترجع لهاي الشجرة اللي هي إلها نوع واحد بس. طيب هيك معناها إنه كل العيلة لازم تطلع نفس الإشي. ممكن الحكي هذا الكلام يكون المجتمع وراثي، يعني النجار بيطلع ابن نجار والحداد ابن حداد. بتحد من الفردية يعني. ممكن زمان أعتقد كانت الفردية محدودة.
بس هيك انه مثلا لو عرفت ابي قبل سنين لكان ممكن نسبة انه اطلع اللي انا عليه حاليا راح تكون اقل بكتير. اه مش هذا اللي بقصده. بقصد انه احنا مش مقطوعين من شجرة، بقصد انه احنا مقطوعين من بستان، شجر بيختلف عن بعض. بس نفس التربة إنها تقريبا نفس الأثر على كل الشجر. حتى لو الشجر كان مختلف، بس لو التربة تسممت مثلا. من غير التربة بنقطر الشجر صح، بس اللي بعديهم بيجي منيح. صحيح. عندك القدرة تعمل هيك لو شفت في لازمة إله؟ ممكن لا، ممكن بعرف إنه مرات لازم التربة تتغير أو على الأقل جزء منها، بس ما بتوقعش إنه عندي القدرة أعمل هيك. وبتقدرش؟ بقدر أأنب شجر بس مش أكتر من هيك. طب ومين بده يغير التربة؟ هذا صار لازم الموضوع. ممكن خلينا ندير بالنا عليها أول بأول، تكون أحسن. بس بكل نوع تربة في حشيش، في شجيرات، في شجر. وأنت شو منهم؟ أنا ممكن أكون المبيد الحشري. بتعرف إنه مرة اشتغلت في مصنع مبيدات حشرية. كيف كان الشغل؟ صراحة كان عبرة، إنه شغلات صغيرة بتقدرش تشوفها بعينك المجردة، بس بتخليك تشقى وتتعب وتنشف ريقك حتى تقدر تحاربها. صعب نقتل شغلة ما بنشوفها، بس لو كنا إحنا هاي الشغلات اللي مش مبينة لازم نستغلها لصالحنا. فلو بدك تهاجم حدا اضربه بأصغر أسلحتك بس يكون أكترهم فتكا. بالضبط. منيح إنه ما يقلق أعداء. جاد صحيح صار بيناتنا مشاكل، بس هي مش عدوتي. هي عمرها ما كانت عدوتك. يعني هو أنا بس بحكي. بس هو أنا أو هو مني. غصن بشجر، بس هيك بده مبيد مركز. أو بتقص له الغصن تستنى الباقي يطلع وبلكي يكون منيح. حل علمي. مش كل إشي بيجي بالعلم، أصلا العلم فيه مساوئ. كل إشي له فوائد وله مساوئ. أنت متخيل كم عامل فقد شغله عشان التكنولوجيا اتطورت؟ يعني مثلا زمان كانت نقلة النحاتة بدها 20 عامل مع المقاطف، أما لما صارت التكنولوجيا اجت الجرافة بس شوفير. بس فعليا العقول العاملة مفيدة أكتر من الأيدي العاملة. يعني صح التقدم العلمي خلى الأيدي العاملة عددها يقل، بس برضه بنفس الوقت المرضى ضحايا المجاعات كلهم، الفقراء كمان كله عددهم قل بسبب التطور العلمي. فزي ما قلت لك كل إشي له مساوئ وله إيجابيات. وكل حدا بتوقع زي ما بيحكوا القمر له جانب مظلم، بس فعليا القمر كله مظلم إلا إذا أنت سلط عليه ضوء. ممكن هيك إحنا إذا حدا نور عليك بتنور. ممكن مش كلك، بس على الأقل في جانب منور. ولما يروح هذا الشخص ممكن يروح، بس زي ما قلت لك أول شارب ومشروب، أنت بتكون نور لحد تاني. بس في شغلة بتخوف في كلامك، إنه ممكن أنا أو أي حدا تاني نكون مصدر ضوء لشخص من الأشخاص، بس نكون مصدر ضوء له حتى هو يروح لطريق أو في طريق لوجهة إحنا ملناش فيها. يعني مش إحنا نكون الوجهة، لأنه الضوء ممكن تستخدمه كإرشاد أو يكون هو الوجهة. زي مثلا الإنارة ممكن تكون هي مرشدة للسفن، أو ممكن تكون هي الوجهة حتى الناس يجولها. زي مثلا واحد واقف في نص العتمة ومعاه ضوء يكون ثابت ما بيتحركش، بس هيك بيكون هو نقطة مركزية حتى الناس يقدروا يجوا إلها. إذا فاهم قصدي؟ فاهم. بس يعني لو أنت منارة والناس سفن، والسفن طبيعي رح تتحرك، وأنت بتكون خلينا نقول الوجهة، مش بس إنك بترشدهم للطريق الصح، بمعنى إنك ما بتروح لهم حتى تدلهم على المكان بس هم يجوك. قصدي إنه شو رح تشوف بالعالم إذا كنت منارة؟
غير الأمواج وشوية حجار وسفن. يعني مين حياته مليانة مغامرات أكتر، السفينة ولا المنارة؟ بس ممكن المغامرة مش من أهداف هذا الشخص. برأيي المغامرة مش هدف بحد ذاته. المغامرة طريق لأشياء أكبر وأهم بطبيعة الحال. وانت بتشو بتغامر قاعد؟ أنا بوجودي لأي غاية؟ بحالتي كبداية، وجودي بحد ذاته غاية، وبعدها بسعى أحقق الأهداف الأعلى. أهداف ممكن تقضي على وجودك؟ ممكن، بس لما وجودي يكون له فايدة بطمن بعدها إنه الوضع رح يضل أحسن. بس بتعرف إنكم بتحاولوا تشعلوا فتيل مش سهل أبدا تطفوا. لا، هم ولعوا الفتيل، هم بدهم يتلقوا الانفجار. اللي هو انتوا بتكونوا القنبلة بحد ذاتها. كلنا قنابل، بس إشي بينفجر على اللمس وإشي بده لا ينفجر انفجار قبل. طب لو انفجر الوضع ببلدك؟ تحكيش عنها بلدي. لو انفجر الوضع محل ما جيت، كيف بدك تضمن انه ما يأثرش على الاماكن المجاورة؟ بتقدروا تضمنوا هذا الاشي؟ مش رح تقدر تضمن أصلا، هاي مش واجبنا. هون مهمة الدول المجاورة، وسكانها يكون عندهم إيمان تام بدولتهم حتى ما يتأثروا. طب ليش بتحكي لي هيك؟ يعني لما نرجع حياتنا طبيعية، شو بضمن لك انه ما احكيش؟ انت مش فاهم بعد ايه؟ انا ماليش اسم هون، يعني الدولة البيروقراطية ماليش وجود. بس بتعرف انه اي واحد بيقدر، يعني اي واحد بيجي على البلد هون بيقدر يسجل اسمه، على الاقل لجوء سياسي، وهيك بيقدر يضمن على الاقل حقوقه الاساسية. صحيح بيقدر لو بده، مش الكل بده، وهي مش شو بده، هي شو محتاج. طب انت هدفك الاساسي هون انك تشتغل ولا تنتقم؟ لانه بتعرف اذا سجلت اسمك كتير راح يسهل شغلك هذا الاشي. اكيد، حتى دخولي للمستشفى يوم عملت حادث ما كانش باسمي انا. بس هيك انت بتعمل مشاكل قانونية. صدقني ما صارش عندي مخالفة قانونية، على الاقل موضوع تسجيل الاسم. في قبل فترة كان في أستاذ سياسي، هو كان في مؤتمر خلال أسبوع كامل، وبالمؤتمر هو حكى جملة يعني أغلب الجمهور انزعج منها. قال إنه كل الدول، ما قالش أغلب الدول، قال كل الدول هي دول استعمارية، لأنه حسب وجهة نظره إنه كل الدول بغض النظر عن نظام الحكم فيها هي دول استعمارية، لأنه كيف عندها الحق ترسم حدود دولتها بدون ما تاخد الأرض من أي حدا، أو إنه تشتري الأرض من أي حدا. ولو اشترت الأرض من حدا، مين أعطى الأرض للملك الأصلي لهاي الدولة اشترت الأرض منه؟ وجهة نظره هاي، ممكن بيحكي هيك عشان يلفت الانتباه. بس الغريب إنه نفس الأستاذ صار نائب برلماني بدولته. إذا هو بيقدر يفيد بلده يفيد. عينه مع إنه ما بيأمنش بمبدأ التقسيم بين الدول. يعني تضل سايبة. مش هذا اللي أنت بتهدف له، على الأقل في منطقة معينة. بعدين تبعت أخبار بلده الوضع كتير كتير تحسن فيها، حتى إنهم حاولوا يقنعوه يترشح للرئاسة كمان. ترشح؟ لا، ما قبلش. تحجج أو قال إنه بواجه صعوبة في تربية أولاده الاثنين، وحسب نظرته إنه إذا بده يكون رئيس كويس لازم يعامل كل المواطنين زي ما بيعامل أولاده، وفي عنده 20 مليون مواطن، فحكى لك إنه أولاد اثنين ما كانش قادر كتير يتعامل معهم، فكيف راح يتعامل مع 20 مليون مواطن، أو بالنسبة إله 20 مليون ولد. الزلم بيكون عبى مصاري، وحكى شو جاري لي بهالشغلة، واروح اسافر انا والمرة والولاد اريح لي واروى على راسي. بس هو حكى انه بواجه صعوبة بتربية اولاده لانهم كانوا مريضين. بس هو شكله وضعه المادي منيح، بيقدر يعالجهم. مرضهم ما كانش جسدي، ما كانش قادر يتعامل معهم.
طب إيه مهم تساعد بالوضع؟ ميتة. جيب مربية أو حاضنة. وقديش عمرهم؟ وشو مدى مرضهم؟ ما بعرفش، بس خلص هذا هو اختياره. بس النصيب هذا بتقدر تقول انه هو اللي منعه يترشح للرئاسة. هذا مش نصيب، هذا اختياره هو. وإذا هو ملوش بديل منيح يكون مرشح لازم يترشح. يعني مفيش حد راح يترك أولاده. لو انت كنت مكانه بتعمل هيك؟ ما هو أصلا عند الأجانب هيك العائلات، كل واحد لحاله. ما مش زي ما بنتصور، على الأقل مش منيح نعمم هيك، لأنه حتى لو كان عندهم نمط العائلة شوي بيختلف عن عنا، لو كان مختلف، مع إنه أنا برضه بلاحظ إنه عنا برضه العيلة بتتحلل شوي شوي، بس برضه بضل اسمها عائلة. وهي أنت مثال كتير كبير، وأنا إلى حد ما. أنا كيف؟ أنت ما عرفتش أهلك، بس غيابهم له أثر عليك، أثر كبير جدا كمان. في منه مرات الغياب بيكون حضوره قوي. بس ليش احنا بنزق حالنا بقصص الناس التانيين؟ مع القعدة. الكتاب بيلاقوها فترة حلوة للكتابة. حسب، ما في إشي بيعرفش يكتب إلا في مصدر إلهام، إنه يعني يسافر وهيك. أنا ضد هذا الكلام. ما عمري جربت أكتب، بس برأيي إنه الإلهام بيجي من جواك مش من برا. بس أنت بتراقب وبيجيك الإلهام. I want to see Ghanaians not only وهون الفرق، الملاحظة، لأنه حتى لو الكل شاف ما بتضمنش إنه الكل لاحظ. زي إذا بتلاحظ الجو صار كيف، شو متوقع يكون؟ بس بزيادة بتحس إنه الوقت واقف على لحظة مش بالضرورة بشعة كتير، بس إنها فارغة، زي كأنك بتدور بحلقة فارغة فيش إشي تصلى. والأسوأ أصلا إنه ما فيش أمل، فيش إشي تصلى. بس في اللي هي إنك تصمت. نصمد وإحنا عارفين إنه جاي إشي سيء، حتى ممكن أسوأ من اللي إحنا فيه. والأسوأ إنه هو أصلا نتيجة لأفعالنا، يعني ممكن أصلا الواقع هو نتيجة للي إحنا بنعمله، مش الواقع هو سبب للي بنعمله، إذا عمرك فكرت من هذا المنظور. بس المشكلة الأكبر إنه إحنا برضه بنعيد نفس الأخطاء، بنتوقع نتائج مختلفة، يعني معميين على الأشياء الغلط اللي إحنا بنعملها. فعلا من أصعب أنواع العمل نكون معميين على إنه إحنا معميين، ومشكلة بنعمل نفس الغلط بنتوقع شغلة مختلفة بدون ما نحسب حساب للعواقب. عمرك عملت إشي وبدون ما تحسب أو بدون ما تعرف ليش عملت هيك؟ مش إنك عملت شغلة وبعدها ندمت عملت شغلة غلط، لا قصدي عملت شغلة ومش عارف ليش عملتها، أو إنك امتنعت عن إنك تعمل شغلة بس ما مش عارف شو السبب المقنع إنه اللي خلاك تعمل هاي الشغلة أو ما تعملهاش. عمرك صار معك هيك؟ مش فاهمك منيح، بس بتوقع لما يكون في صحاب وبدهم يعملوا شغلة بتعملها معهم. ما هو هون الدافع إنك تضل معهم وتقضي وقت أكتر معهم. ممكن. ليش في إشي أنت عملته ومش عارف ليش عملته؟ هو مش إنه مش عارف ليش عملته، بس بتعرف أنا نوعي إنه بمشي على الحقائق العلمية، الثوابت الموجودة المتفق عليها إنها صح أو لا. بس أول الوضع الحالي وصلني إيميل من زميل جامعة مش تخصص، فترة كان معي بالسكن، اطمن علي على الأحوال، بعديها كان مقدم لي دعوة رسمية لإلقاء ندوة عنده بالجامعة، كل شيء كان مأمن. بس مش هون النقطة. والمواصلات؟ مأمنة. لا ما فهمتنيش، قصدي المواصلات بهيك حالة. لا بالأول ما كانتش، بس بعدها رديت عليه بإيميل أشرح له الوضع كيف عنا التنقل هالأمور هاي،
حكى لي انه عادي كل اشي ممكن يرتبوه بحال ما فيش مانع من سفري. لو طلعت لكان ممكن دافع العمل برا يكون أحسن. هو لا، ما مش بالضرورة، غير انه ما كناش متوقعين انه الوضع يصير هيك، بس انت لما تكون بنص الحالة بتكون ملاحظتك ادق للحالة. صح ممكن تكون الدولة برا وتصلك التقارير دقيقة، بس مهما كانت دقتها ما بتكونش ابدا دقيقة زي ملاحظتك الشخصية للامر من قلب الحدث. يمكن لما تكون بنص الحدث عاطفتك تحكم، بس انت رجل علم. غير انه مش عارف صراحة، هون مش عارف ليش ما طلعتش، مع انه كان سهل تطلع وتضل فترة غايب عادي. بس بفكر انه مثلا لو وصلني الايميل بعد شهر شهرين من الحالة، فكرة كنت راح اطلع. كنت رح تطلع؟ مش عارف صراحة، سألت حالي سؤال اكتر من مرة، انه افترضت لو وافقت وطلعت انه ليش اطلع، مثلا نحاول نلاقي علاج من برا. ممكن لأنه عندك قدرة. صح هون فيش دافعية، بس مع شوية تعاون ممكن دافعيتك تزيد. بس برضه خايف لو كان انه عن جد طلعت يكون الدافع هو بس اني حابب اشرد مش اكتر. بس انت لليوم تقدر تشرد لو بدك. من اللي بقدر بقدر، لانه حتى لليوم صارني دعوات لمؤتمرات وندوات برا ودعوات رسمية كمان. بس انت ضليت. ما هو هون النقطة، أنا ضليت هون حتى أكتشف ليش ضليت هون. ما كانش بدي أطلع برا وأنا برا أكتشف أصلا إنه اللي بدي إياه فعليا موجود هون. برأيي انت هون تفكرش كتير بشو صار أو حتى ليش صار. أنا ما بفكرش بشو صار، أنا بفكر فيه كعينة لشغلات صارت لشغلات ممكن تصير. ألاقي نمط كيف بنختار، لأنه بتعرف ممكن اختيار واحد بيعمل سلسلة اختيارات تالية وهي بتكون حياتنا. بس إذا بتحكي هيك حتى تاني مرة تقدر تتوقع اللي بده يصير، تتوقع إشي صعب، لأنه حتى حياتك مش عبارة عن أحداث بخط واحد. صحيح، وعشان هيك سألت إنه كيف بنختار إشي على حساب إشي أو بنترك إشي على حساب إشي تاني. صحيح إحنا يعني حياتنا مش بتصيرش بمسار موازي، خلينا نقول بتحسها ممكن في تقاطع زي شبكة العنكبوت، بس برضه حتى شبكة العنكبوت خيوطها الطويلة ممكن تقع إذا ما كانتش تقاطع بخيوط تانية. ممكن هاي الخيوط التانية انت ملكش فيها، عبارة عن أحداث مناسبات من حياة ناس تانيين، شغلات انت ملكش اختيار فيها، اشي ملكش ضلع فيه. فريح حالك، لأنه مش رح تقدر ترسم مستقبل بشكل دقيق. بس أنا ما بحاولش أحلل شغلات بدها تصير، لا أنا بحاول أعرف شغلات صارت معي ليش صارت، أو بالأحرى شغلات أنا عملتها. يعني مرات بعمل شغلات وأنا مش عارف ليش، فبحاول أعرف شو الأسباب اللي خلتني أعمل هذا الإشي إذا فاهم علي. يعني ممكن لليوم حاولت أحصر بعض الخيارات وقدرت أحصرهم، بس مش متأكد 100% من السبب الرئيسي. طب مثلا لو تأكدت وكان الجواب إنه لازم تطلع. بس انت اذا افترضت وجود حالة فعلية لازم كمان تفترض وجود حالة شعورية اللي بتكون مرافقة لهذا الحدث، واذا ما عمركش مريت بحالة شبيهة بهذا الحدث بيكون تقريبا انك تتخيل الشعور اللي راح تشعره بوقت حصول هذاك الحدث تقريبا مستحيل. بس انت قلت بتآمن بالحقائق وإيمانك بالحدث ضعيف، ولا الدافع ممكن يكون مش حقيقة؟ أكيد، بس أكيد ما بتمناش يكون وهم. صح إحنا مرات بنلاحق شغلة مفكرينها أمنيات أو أحلام، بس بعد فترة بنلاقي إنها مستحيلة وإنها كانت مجرد أوهام. لو كان الجواب إنك تضل، ليش بتضل؟ أو ليش ضليت؟ ممكن إذا سمحت لي أحكي إنه كنت حابب ترجع لعائلتك؟ ممكن نغير الموضوع؟ عادي تأخذنيش، كنت بدي أساعدك إنه تلاقي جواب. بتعرف إنه صح شغلي بالبلاط مش كتير منيح، بس تعلمت شغلة حلوة منه. من شغلك بالبلاط؟ محقق أنت قديش لك تشتغل فيه؟
مش كتير ومقطع، بس جد كان في فايدة. مقصودش الفايدة المادية، إنه بالبداية كان أي واحد يجيب لي أبلط له، وكان عددهم قليل. حتى كانوا يستغربوا إنه ببلط، كانوا يفكروها إنه زي هواية بالنسبة إلي. المهم كانوا يحكوا لي إني أجيب لهم أحسن بلاط، أو إنه نوع منيح وبصمد حلو. كنت أبلط، وبعد فترة البلاط يخفت ويهلط. هذا لأنه اهتمينا بالبلاط وما اهتمينا بالأساس. أنت فاهم قصدي؟ فاهم عليك. فعشان هيك قديش الوزن لما تصير؟ اللي بوصل الحصص مش كتير، بس بياخد وقت، بتعرف بياخد وقت شوي يجمع الأغراض اللي كل واحد بده إياه، ولما يوصل له الحصة توقيع استلام وتسليم وهالقصص هاي، فبدهم شوية وقت. تعرف شو نسينا؟ لا، شو نسينا؟ تحكي له يجيب كتكوت للحنفية عشان تبطل تنقط، أو يجيب بطارية حنفية جديدة. أصلا ما ظنيتش هاي من أولوياتهم، يعني بدك إياه يروح على محل أدوات صحية بس عشان يجيب لك حنفية؟ بس أكيد مش بس أنت اللي حنفيته خربانة، أكيد في ناس كتير لهم حنفيات خربانة أو ماسير انكسرت. متخيل الناس بالحشرة هاي يعيشوا بدار ماسورة الحمام فيها مكسورة؟ بصراحة ما كنتش متخيل، وديش هالخيال، لأنه مع كلامك تخيلت، وخيال أبدا مش حلو، مش حلو. بالنسبة إلك خيال، بس لناس تانيين تكون حقيقة. عشان هيك إلا ما يكون في ناس يجيبوا أدوات صحية، على الأقل إشي صحي بنقدر نحله بهيك وضع. حتى ممكن في ناس بيجيبوا يصلحوا لك إياها هم، مش بس يوصلوا لك الأغراض. أنا صح كنت أتنرفز من صوت تتنقط الحنفية، بس الواضح إنه أنت بتتنرفز أكتر مني. جدا، من أكتر الشغلات. ممكن بالبداية عادي، بس إن طولت أو أنا إن كنت أفكر بشغلة وصوت النقط ضل طالع، وقتها بتنرفز. أما مرات عادي. لو قطعت المي وكانت الحنفية خربانة، وقتها مش راح تلاحظ إنه الحنفية أصلا خربانة. أكيد ببطل إلها فايدة، بس على الأقل بتبطل تتنرفز. يعني قصدك نسكر المحبس لما بدناش نستخدم الحنفية؟ إذا بريحك، يعني أنا صح بحبش الصوت ونفسي يروح، بس صراحة ما بحبش أسكر المحابس. زي لما تحكي لواحد اسكت عشان صوته مش حلو، أو الكلام اللي بيحكيه مش عاجبك. ليش أحكي له يسكت؟ غير إنه الحنفية أنا اشتريتها وهي جماد مسخرة لخدمتي. كنت أحكي عن الناس من محل نجيب، بس المشكلة عمرهم ما فهموا إنه لو كل الحنفيات اشتغلت، حتى لو تنقط تنقيط مع بعض، رح تعمل فيضان، ما رح حدا يلحق يسكر المحابس. وكيف بدك تقدر تقنعهم بهذا الكلام؟ مش عارف، المجتمع أغلبه قلقان بمحابس الخطوبة، مش عارف بس مش ساكت. المشكلة لو كان بدك تنادي لواحد بعيد وانت كنت لحالك، كيف تناديه؟ كيف يعني؟ كيف؟ مش فاهمك. إنه لو كنت 10 ولو كنت لحالك رح تنادوه بنفس الإشي؟ لا، بتوقع إن كل واحد من 10 راح يناديه بشكل مختلف عن التاني. مش هيك قصدي، إنه لو كنتوا 10 وناديتوه بصوت واحد، الزلم رح يرد بسرعة. أما لو كنت لحالك صوتك رح ينبح، وممكن كمان ما يردش. بالضبط، هاي هي المشكلة الكبيرة. والمشكلة الأكبر إنه ممكن بدك واحد أو تحكي شغلة معينة لواحد بعيد عنك، بس في ناس أقرب إلك من هذا الشخص، ممكن لما تحكي له هاي الشغلة ما تكونش تعجب الناس القريبين منك. لو قلته مثلا أي إشي حتى يقرب عليك وتحكي له بالسر، كل اللي حواليك رح يحكوا ابصر شو في بينهم، إشي ما بدهم إيانا نعرفه. وحتى لو يعني مثلا بحالتك أنت، إذا بدك تستخدم أدوات ووسائل اتصال حديثة، ممكن ما يكونش عندك خصوصية تامة. لو حكينا كلام مشفر لازم نكون أنا والمستقبل متفقين على الكلام المشفر. بس بتعرف يعني في وسائل تشويش، ممكن تغيير صوت، وفي بتقدر كمان تحاول تمنعهم انه يتعقبوا الاتصال كمان. بس هيك اللي براقب الاتصال رح يعرف انه في اشي غلط او خطر عليهم، حتى لو ما سمع اي كلمة، الطريقة اللي الاتصال تم فيها رح يخليه يشك باشي، وهيك هم بيحضروا حالهم. وبالنسبة إلنا كان احسن اشي بايدنا هو عامل مفاجأة، فبهاي الحالة كل اشي بيروح على الفاضي. وهذا كله على فرض انه اللي معك كلهم محل ثقة يكونوا. لانه واحد بوقع الكل.
محبس واحد بسكر كل الحنفيات. بالظبط. إذا مكان أساس وأرضية المكان اللي بدك تبلطه قوية وماكنة رح يطلع البلاط أعوج ومن أول شتوة يخفت. طب اشتغلتوا على انه جزء منكم يكون من اساس الناس اللي بدكم تهاجموهم، وبنفس الوقت تشتغلوا على حسب قولتك تشغيل الحنفيات عشان لما المية تفيض هيك بيكون اسهل انه البلاط ينخلع. الكلام عن الحنفيات أخذنا، ونسيت تحكي للموزع الحصص يجيب إشي نصلح فيه الحنفية. بس المشكلة إذا حكيت معاه هلاقيه تكون مخلص كل إشي. بحكي مش خسرانين ايش بنجر. This can be the time when we witness the triumph of justice once more. Yes, we can. شكله بس استقبال تلفونهم، بس ارسال ما بيستقبلوش. خاف الناس يجننوهم طلبات. طب لو جربت تحكي مع إدارة الموزعين يمكن يخلوه يحكي معك كمان مرة. بس لشو احكي لهم يخلوا الموزع يحكي معي عشان شوية كوت كوت؟ لا، حط لك أي إشي، لزق جرح شاش، ما بيحكيش لهي الأمور. دهون حرق مثلا. فكرة بجرب، بلكي يعطوني حتى رقمه الشخصي. Our economy may be weakened and our confidence shaken. الو مرحبا. بدي اغلبك بس تعطيني رقم ادارة الحصص اذا ممكن. تتصل فيهم مباشر بكون منيح ممتاز. يسلم. اوكي. الو مرحبا. ادارة الحصص صحيح؟ صحيح زيدان. الاسم الاول زيدان. رنيت لانه بدي بالحصة اضافة عندي، بدي مرهم للحروق او الدهون. لا ما بدهاش علاج طارئ، ما مش اشي طارئ يعني. اخر تلفون 102 57 7. صحيح باسمي. ممتاز يسلم. السلام عليكم. حكولي راح يرن علي الموزع بحاله. ومحل شو بدك تجيب الكتكوت والدهون؟ اصلا حد علمي انه المواد الصحية الرخيصة شوي بتكون مجانية يعني بعدد محدد. هو المفروض على الأقل هذا أقل إشي ممكن يقدموه للشعب. بس ما هو مش كل الحالات المرضية والأمراض خلينا نقول داخلة بهاي المنح الصحية. مثلا في الحالات أو الأمراض النفسية ما مش داخلة. هيك أزمة الناس كآبتها بتزيد، وأنا شخصيا بفضل أواجه المشاكل النفسية بأسلوب بدون دواء، إنه الواحد بنفسه يحسن نفسيته. وبسبب نظرتك هاي في ناس كتير بتمسخروا على الأطباء النفسيين. اللي جد معه يدفع للدكاترة النفسيين مش ضروري يكون في داعي لما يمرض نفسيا. بس انت مش مادي، غريبة نظرتك هاي. لا يعني إنه مش لهالدرجة، إنه خفف أجورهم شوي. عشان هيك بتحكي لي ما أكتب، يعني خايف علي أفلس من الدكاترة النفسانيين. بحكي لك هيك لأنه فيش داعي تكتئب. ممكن تحزن، كل الناس بتحزن، بس مش لدرجة الاكتئاب. وفي كمان ناس شكل الموزع ران. Beyond the next payment, the next quarter, or the next election. The surplus became an excuse to transfer wealth to the wealthy instead مش الموزع of هذا. invest in our future. Regulations. Expensive a health. مرحبا. People bought homes they knew they couldn't afford. كيف؟ From banks and lenders كيفك؟ those bad loans anyway. And all the while, critical debates بعت بخرج. another time on شو الصوت اللي عندك؟ Well, that day of reckoning has arrived, and the time to take charge of our future is here. وقتيش Time to act boldly and wisely. وكيف؟ Revive this economy, but طب وشو راح lasting prosperity. رنيت قبل To jumpstart job creation, فترة restart قلت invest in areas like energy, healthcare, education that will grow نفسي أسمع صوته يحكي لي hard choices بابا our deficit debt. بالآخر That is what my مرة agenda is designed to do. أو That is what I'd like to talk to you about. لو كنت بدي أطلب أشوفه Agenda that begins with jobs. شو
يمسك ايدي الاخر مرة احس بشرته I asked this Congress to send me a يكون عيب plan by President's Day that would put people back to work and put money in their pockets. عيب Not because I مرة تانية اقول ادية not because I'm mindful of the massive debt we inherited. I am. ورشيل لكن Failure to do so would have cost more jobs, كانش نيتي اعمل بيها او would have worsened our long-term deficit by ينفع انه اشوفه بس and that's why امسك ايده لو ثانية and tonight I am لحظة بس اذا Congress delivered and pleased to say that the American احس هلا Investment Act is now law. الو المسؤول عن هذا الاشي لازم يتعاقب Because of this plan, كان بفعل فاعل لازم يتعاقب tax cut. لازم ياخد جزاءه We'll see in your إن كان بفعل beginning on April 1st. Because of this plan, families ألو are struggling to pay tuition costs. أنا هون $2,500 باب الدار for all 4 years of college. يلا دقيقة And Americans who have lost their jobs in this recession will be able to receive benefits and continued health care coverage to help them weather this storm. خد وقتك لما تفتح الباب التاني وأنا جد آسف. Some in this chamber and آسف home who are skeptical of whether this plan will كتير. I understand that skepticism. Here in Washington, we've all seen how quickly good مساء الخير. آسف إني طولت بس كان في شغل كثير. لا ما مش مشكلة ممكن أصلا إن أنت تأخرت لأنه رنيت عليك متأخر تجيب كتكت ودهن حرب لا مش هاي اللي أخرتني، اللي أخرني الطرد من الشرطة. شرطة لشو؟ ليش هم ما رنوا عليك؟ موضوع ابني لا بموضوع الشقة بالضواحي. لا ما فيش حدا رن أو ممكن رن وما رديت مالها هي بتأسف أحكي لك إنه الشقة انحرقت. التقرير هي هون معي، يعني منيح إنه ما كان في ضرر بشري، يعني حتى الأثاث كان قليل جدا. بس غريب إنه مفتاح الشقة كان غاد بوسط الحريق، حتى هي هون معي شوي طول لك إياه.